عسلامتكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بخير. الليلة الحاجة من طاولة رمضان. أول ما بدينا بالشوربة، باش نعمل شوربة قرع بنينة وصحية. حطيت الماء وحطيت فيه شوية زيت وشوية ملح كما تشوفوا، وقصيت الخضرة اللي عندي، كلافز، سفناريا، قرع، بطاطا. هذا هما 4 مكونات كما تشوفوا. وهذاك الكلافز نخليها هكاكا تطيب الخضرة الكل ليكا، ومن بعد ليكا نرحيها. تويكا باش نتعدو خليت الشوربة تطيب، وعندنا الكروفيت باش نعمل بها مرقة جلبانة. غسلتها ونحيت لها المصران هذاك نتاعها، وحطيت تتقلى هكاك شوي مع راس بصل صغير، وكان نخليها تتقلى ونين تحمار. وهذيك الشوربة تطيب. وزدنا عليها راس بصل صغير كما تشوفوا. جت بنينة المرقة الجلبانة بالكروفيت، بنينة بنينة بنينة، ندكم ولا نشهيكم. راي فيها بنة، جربوها، فيها بنة بنينة أطعم من اللحم كنقولك. وحسيت الزيت ناقص، زدتها شوي. وحطينا كراس البصل صغير كمل حتى هو يتخلى معاهم. تويكا كعبات الكروفيت باش نحوهم، وبعد ليكا كتصيب الجلبانة نعاود نرجعهم، معناها في حكاية نص طيب هكاكا. صبيت الطماطم على كالتختوخ هذاك ريحته فاوحة. ما كثرتش، عملت كان حكاية صحنين وكاكا، زدت شوية هريسة، عملتش فلفل، عملت هريسة وزدتها شوية طماطم، حسيتها زي ناقصة حتى الطماطم زدتها شوي. ونبقى نحركو هكاكا، حرك حرك، ومن بعد ليكا نزيدو نصبولها شوية ماء. التفويح وحدها شوية ملح، شوية كركب شوية باش تعطي الحمورية أكثر من الصفورية. المرقة ديما تعجبني حمراء. وحطينا شوية تابل وكروية. صبيت الجلبانة، ريحتها فاوحة. تويكا نتعدى نشوفوها كل الشوربة. طابت الخضرة سيء، نخليها هكا، نحطها على شيرة ومن بعد لك نكمل نرحيها. رجعنا للمرقة، تشوفوا فيها خثارة المرقة. زدتها رشة معدنوس، ما عملتش فيها قنارية. ونرجعوا الكعبات الكروفيت هذوك باش يزيدوا يعطوا غلوة، يطيبوا معاها شوية المعدنوس والجلبانة. زيد كامل تعطي غلوة، ونعملها قرينين فلفل ونقص عليها. تويكا عندنا كعبات قاروص باش نقليهم قليين، معناها مش عملتهم شوية. صبيت الزيت في المقلة وهما نكمل نفوحهم بشوية ملح وشوية كمون. وهذه طاولتنا حضرت. هذيك المرقة كما تشوفوا فيها ريحتها فاوحة وبنينة. وهذيك الشوربة القراع الأخضر هي زادة صحية. وهذوك الكعبة القاروص كملت. وشهية طيبة للناس الكل. إن شاء الله نتقابلوا في وصفة أخرى. وبالسلامة.